Sport, Popo Sport, Topo Sport, Topo Sport, Popo Sport, Popo Sport. سلام زخبركم تخطاتلتي على توزينا سبورت انه سناي مكتتال كريستيانو رونالدون برونو فرنانديزن سبزنا كعس اجري جاغانو بورتوغال تمثال كلب مانشستر يونايتدن كالئن زبلار استاد تواهيبوهم اب 2021 رونالدو ناب اولترافورد اب استملسلون بحبار اب حنت كلب كتصاوتو تعديلهم يوم ولاكوا رونالدو اب 2022 مس اولترافورد تبايسو كابتا غانتا بموصو معرتي مالي حقراويت غانتا بورتوغال زدارك مالت 67 قطمات كيبصحو اب 51 صوتات طراي بحبار كسلفو انتخالو ولاكوا كبرتاتن عقم رونالدو كابرونو صبلل زبل انتخونه ابز اوان كن انت وحده اب حده نجر معره خوينوم አለው اب يونايتد اب شتو بزغبرو ابركتو برونو مستود عدو تمحراريلو برونو فرنانديز زحلف الصونيو نشتو بنجامين سشكو دحر مسرحو مستن 140 ابركتو رونالدو اب شتو تات يونايتد تمحراريوم مربب حبريتا ديلي ميل اب يونايتد كن منيو كم بعل زنا وي كم ليجند زقصر رونالدو دو ويس برونو فرنانديز زبل كبيد حتو ناب تخطاتلتا اقريبالا إذا مربب حبريتا فلما زغربتو نتبي بزحشتو تاتيو نايكو عس اجري هيوتو ام مسمر مكففال جميرو تصنيحو اتكعي زخونه رونالدو ابربعن حدن عمتو حدا شحشتو تات نخبص حيزك على السلام زي مسربعة غانتاتات لعلمية الشتوتات زبصحه ناي فلما تصاطاي ابزوان 969 شتوتات يزلوم ابتزبل صنايكو عس اجري زمنو زحلفلو برنابو ريال مدريد 450 اب كلتا غزي اب انجليز 145 125 اب النصر 5 نسبورتين 143 نهاجراويت غانتا بورتوغال زمزغبم شتوتات انتدا تدميروم 969 شتوتات يبصحوم እዚ ድማ ንቁፅርስ ተሰልፈሎም ጸወታታት እንተዳ ተመቂሉ ኣብ ነብስ ወከፍ ጸወታ ባዶ ነጥብ 7 ሸቶታት ይዝኸውን نا برونو فرنانديز انتدع مصينا گن بزح شتوتات كم اكل صوتا زحسبو ايكونن ولا كوا كاب رونالدو بعسرت عمل زنقس انتخونه كند فرق زخون شتوتات يبلون 106 نيونايتد 63 نسبورتين 11 نودينزه 5 نسامبيدوريا 4 نوفارا 28 كا نهاجرو بدمر 217 شتوتات يزلوم مس ዝተሰለፈሎም ጸወታታት ክነጻጸር ከሎ ድማ ባዶ ነጥብ 3 ሸቶ ኣብ ሓደ ጸወታ ምዃንዩ ኣብ አሲስት እንተዳ መጺና ፈርናንዴስ 202 ሓገዛት በጺሕሎ ሮናልዶ ኸኣ 307 አሲስት ይዘለዎም ዴይሊ ሜይል ከም ካልኣይ ዘቕረበቶ ብዝሕ ወናጭዩ ፈርናንዴስ ኣብ 2020 ናብ ዩናይትድ መጺኡ ንሽዱሽተ ዓመታት ንዛጋንታ ኣብ ዝተጻወተሉ ድማ ከበድቲ እዋናት ይሕሊፉ اب عمت سبورت 2019 اسران بلوز تصاطي بريمير ليج انت تشلمه حنتي ناي اف اي كابن حنتي ناي ليج كابن صوات راي زلو رونالدو گون بفلاي ام مدريد ن10 عمتات بصنحلو بوناچو اغيصيو مستحنتي نا يونايتد دميركا 5 غزي صوات چامبيونز ليغ العيلو 2 غزي شامبيون لا ليغا خوينو 2 غزي سيريا ايطاليا عتيرو 2 غزي وانچا سوبر كاب 4 اوان تعواتي وانچا كلبات عالم 2 غزي وانچا اسبانيا 2 اوان وانچا ايطاليا حنساب وانچا اف اي كابون اب كبحتاتو لوم مس 5 شلمات بالنديور اتسلست اوان مس يونايتد كوينو صوا بريمير ليج زعترلون كوسخي كاليوم سالساي هابتي رونالدو كاب تصاوت خص اجر طراي زيكونه حدا كاب هابتامات ذا بلانيت مخانوني زمنلو اب 2025 اتقدماي اب كعس اجري بليونير زخونه تصاوتاي كم زبصح ايرسعن زاغيت استات حدا نتبي بادو 4 بليون باوند هبت خمزلو دما يغلص اب النصر نمعلتي 488 شح باوند زوصدو مهيو نصقو سماي كم سقلو يفلت مس بزحت تكالات زلو وعلاتن بشم سي ار 7 زهانصوم هوتيلات زركبوم ناي بيزنس چنافراتون منچ عب اتوتيم
በንጻሩ ፈርናንደዝ ኣብ ኩዕሶ እግሪ ዝተሓፀረ ኣታዊታት እዩ ዘለዎ አልሂላል ሶሙናዊ 700,000 ፓውንድ መሃያ ክትቦ ንዘቕረበቶ ጠለብ ነፂጉ ኣብ ዩናይትድ 280,000 ፓውንድ ሶሙናዊ መሃያ ሒዙ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ምስ ከም ጁልየትን ዲኤችኤልን ዝኣመሰሉ ትካላት ውዕል እንተሃለዎ ሃብቱ ግን ካብ 78 ሚሊዮን ፓውንድ ዝሓልፍ ኣይኮነን ነዚ መጠን ገንዘብ ሮናልዶ ሎሚ ኣብ ሓደ ዓመት እዩ ዘእትዎ ሮናልዶ ኣብ ሃገራዊት ጋንታ ፖርቱጋል ንነዊሕ ዓመታት ብምጽዋቱን ብብዝሒ ሸቶታትን ወናኒ ብርክዝ ዝበሉ ክብረ ወሰናት እዩ ብ226 ጸወታታት እቲ ዝነውሐ ኣብ ኣህጉራዊ ግጥማት ዝተሰለፈ እዩ ሜሲ ብ198 ኣብ ሳልሳይ ደረጃ እንተሃለወ ድሕሪ ሒደት ኣዋርሕ ግን ናብ ካልኣይ ተርታ ክድይብ እዩ ሮናልዶ ብ143 ናይ ኣህጉራዊ ሸቶታት ውን ወናኒ ክብረ ወሰን እዩ ድሕሪ ሮናልዶ 2 ዓመት ጸኒሑ ካብ ሃገራዊት ጋንታ ኣርጀንቲና ፋልማይ ጻውዒ ዝረኸበ ሜሲ ከዓ ብ116 ይስዕበሎ ሮናልዶ ኣብ 2016 ዋንጫ ኤውሮጳ ከልዕል ከሎ ክልተ ግዜ ድማ ጽዋዕ ኔሽንስ ሊግ ኣትይሩ እዩ ብሩኖ ፈርናንደዝ ዋላኳ ምስታ ክልተ ግዜ ጽዋዕ ኔሽንስ ሊግ ዝወሰደት ፖርቹጋል እንተነበረ ዋንጫ ኤውሮጳ ከተልዕል ከላ ግን ኣይነበረን ውልቃዊ ህይወት ሮናልዶ ነታ ካብ 2016 ቆጽራ ዝጀመረ ጆርጂኒያ ሮድሪገስ ተሓጽዩ ንመርዓዩ ዝቀራረብ ዘሎ ንሱ ምስኣ ክልተ ቆልዑት ኣለዎ ጓል 8 ዓመት አላና ማርቲናን ጓል 4 ዓመት ቤላ ኤስሜራንዳን ሮናልዶ ነታ ኣሰራቡ ተኸቲሉ ዘሎ ሮናልዶ ጁኒየር ሓዊስካ ተወሰኽቲ 3 ውሉዳት ውን ኣለዎ ኣብዚ እዋን ኣብ ከተማ ሪያድ እንተነበሩ ኣብ ዝተፈላለየ ከተማታት ዓለም ግን ገዛውቲ ኣለዎም ብሩኖ ፈርናንደዝ ኣብ 2015 እዩ ምስታ ካብ ወዲ 17 ዓመታት ሒዙ ዝተዓራረኻ ኣና ፒንሆ ተመርዒዩ ሓንቲ ጓልን ሓደ ወድን ውሉዳት ድማ ኣለዎም ኣብቲ ኣብ ከተማ ማንቸስተር ዝርከብ መንበሪ ቤቱ ዋጋ 150,000 ፖርች ዋጋ 85,000 BMW ዋጋ 64,000 ፓውንድ አውዲ እንተሃለዎ ምስ ናይ ሮናልዶ መካይን ክረኣያ ከለዋ ግን ነተን ናይ ሮናልዶ ዘይምጥቃሰን ይሓይሽ መርበብ ሓበሬታ ዴይሊ ሜይል ከመይ ኣቢላ ነዞም ክልተ ፖርቱጋላውያን ተጻወትቲ ከተወዳድሮም ተሓስባላ ኣብ ፈለማ ኣገሪማ እኳ እንተነበረት ኣብ መወዳእታ ጽሑፋ ግን ዋላኳ ብሩኖ ፈርናንደዝ ንሮናልዶ ኣብ ኩሉ መድያት መወዳድርቱ ከም ዘይኮነን ተኣመነት ኣብ ኦልትራፎርድ ግን ትብል ፈርናንደዝ እዩ ከም ሌጀንድ ዝቁጸር ኢላ ትድምድም ኣላ ክቡራት ተኸታተልቲ ብፍላይ ከዓ ደገፍቲ ማንቸስተር ዩናይትድ ብሩኖ ዶ ወይስ ሮናልዶ ኣብ ዩናይትድ ሌጀንድ ትብሉ رئيتهم اسكعمتهم مهندس مأكل ميدا أرسنال ديكلان رايس بمحبر كعس أجري أوروبا مقطعة كوردو كم زخل تفليتهم رايس أبتي أرسنال مس أتلتيكو مدريد حدا بحدا استفلالية تلو نيرو عصوتا نوسانة مأكل ايدانيا عمل كيتو بزهابو رئيتو مقطعة كوردو كم زخل زنقر زلام مأكل ايدانيا نايتس اوتا داني مايكلي نتا إزز تحنكل اللاقات أمي فلما فتسم كلا مقطعة هيبو تسانيحوغن بحاجز فيديو دحر مغياريو رايس ولا قوات دانيا 13 ጊዜ ነታ ቪዲዮ ምስ ደጋጋማ ሓሳቡን ተቀየረ እቶም ደገፍቲ ሓሳቡ ክቀይር ኣገዲዶሞ ክብል እዩ ድሕሪ ጾታ ርእይቱ ሂቦም በዚ ድማ ማሕበር ኩዕሶ እግሪ ኤውሮጳ ንርእይቶ ዴክላን ራይስ ክምርምሮ ምዃኑ ዘታይ ምሳፍሊጥ ኣላ እቲ እንግሊዛዊ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ዌስትሃም ኣብ ዝነበረሉ ግዜ ማእከላይ ዳኛ ጉቦ ተቐቢሉ ከይከውን ዝብል መግለጺ ድሕሪ መሃቡ ንኽልተ ጾታታት ተቐጺዑ ነይሩ እዩ ኣብቲ ግዜ ማሕበር ኩዕሶ እግሪ ኤውሮጳ ንዴክላን ራይስ ውሳነ ክህቦ 5 ሰሙናት ወሲዱ ብምንባሩ ሕጂውን ዋላውን ክቐጽዑን ተወሰነ ኣብዛ ዓመት ስፖርት ከም ዘይከውን ይሕበር ናይ ቅድም ተጻዋታ ዩናይትድ ሉዊስ ሳሃ ዝርከቦም ብርክዝ ዝበሉ ፈረንሳውያን ማይክል ኦሊሰ ናብ ፕሪሚየር ሊግ ከይምለስን ካብ ሙኒክ ክወጽእ እንተደኣ ኮይኑ ድማ ናብ ላሊጋ ክምርሕ ከም ዘለዎን ይጉስጉሱ ከም ዘለዉ ተሓቢሮም ኣብ 2024 ካብ ክሪስታል ፓላስ ናብ ሙኒክ ድሕሪ ምኻዱ ብሉጽ ብቕዓት ዘርኢ ዘሎ ፈረንሳዊ ማይክል ኦሊሰ ብፍላይ ካብ ሊቨርፑል ተደጋጋሚ ጻውዒት ይመጽኦ ከም ዘሎ ይፍለጥ ደቂ ዓዱ ግና ኣብቲ ሓንሳብ ዝፈተንካዮ ሊግ ከይትምለስ እናበሉ ብሉጽ ዓቕሙ ኣብ ቡንደስሊጋ ወይ ከዓ ኣብ ላሊጋ ጥራይ ከም ዘርእዮም ዝገልጹ ዘለዉ ሉዊስ ሳሃ 200 ሚሊዮን ኤሮ ከፍስሳ ዝኽእላ ክለባት እንግሊዝ እንትኾና ኦሊሰ ግን ምስ ሪያል ማድሪድ ክጽምበር ከም
كم زحشي زمخرو ود 24 عمت مايكل أوليسا أبزمت وانش عالم مساقراويت غانتا فرنسا خوينوم كدمقو كابزخولو تسقاط التباهيلي يزقمت لويس سهادما نزود 24 عمت تسقاطاي ناحجي فرانك ريبري بمبال موغيسو والله إذا خمزيلن كله هجراويت غانتا فرنسا أبزمت وانش عالم أبزوريا كيلان مبابي زي كونت ندمبلن مايكل أوليسن كتسقاوت أبزخل تباب كتنس كمزلوا ريئتو يقرب اللهم كيلان مبابي زاقيت أبستفلالي صوتاتات لعلي 4 شتتات انتوصره مستيكنيكاو بقعت دمبلن مايكل أوليسنجن كم زي متقاتنيوم زوموغانات زردوم ولا قوات تسقاطاي ناي جول ماشن مخانون تزي زنقعو مريحنت مسمر متقعتغن نبينو كوهابو يبولون بحالتيوم ماليا أرسنال وديو 300 صوتاتات بمكياد أستات 10 مليون باوند أو هليلو زنبرمو أبزح جوانجن كم تراسب هيوتو زمرح زلو إيمانويل إبوي كاباي تمهارو نابل دقيمو نمع كنازينا مسئلهم أبزق وان ودربعان كلتن عمد كوين زلو إبوي أب كلتشحن عستر تشدشتانيو كاب ساندرلاند مستبارر هيوتو تبلاشيو نسو نوكيلو زنبرة شو عتميتن 9 باوند خفلو بفيفا نستوها بوسانة دحر من ساقيو نعستر تقلت أوارح بزي لعلواي بعد مزخو الساقر عالم كابس اوتا تأجيلو نيروم ساندرلاند خا نمغزعة فيفا كمزلو تقبيلا كابتاغانتا بمبرار أبرقسيت أقوموت أروسي خاتلوم نيشعو أصلت أني ساندرلاند سام ألاردايس لومي بزعبا قداي إيمانويل إبويك زارب أبستحاتتلو نمنتاي نحنا أجيدنايو أيرد أننيو نابوتا لممد كيمتس نام اتوتناي لممد بوتا خوانا ستاديمنا كيك قرب نمنتاي تأجيدو والحدا كرد أني كإلني يبل انت قونا جن ألاردايس اتناي شعو تسقاطاي مستوم نتقوداي كقراربو استمزو سبات كردادا بزي مخالو نتحلافنت بعلو يزوستو كمبال أي تعود أبن أمانيل إبوي كالتيفو نستوهبو كفليت كي عبسوئيو نا بروفيشنال كعس أجر هيوتو سينوام صنيحة بعلت بيتو مسفتحتو خا كل زنبرو حبت سينوام نسو تمرت زيك أسما بمنبارو كل فينانساو حساباتو يخون زكايدوم زنبرو وفرتات بعلت بيتو أتكايدو نيرا كم تبعلو زبولو دما فرم زبلتني زفرم نيريلو يمسكر أبكل تشحن 17 بيت فردي إنجليز زبز حكاب تسقاطاتو نتا بشما جيراتو صنحت بعلت بيتو نبركو وهابي وصينو مسعى الناتخاتع زقمت أزنبر غزا كي ترفا كركبا يتحبيرو نتريت وزتريو تسقان خركب نتقبقاتات كخفل دما زترفو غنزب وديو بدحريو نابهاجرو ايفري كوست كملستقديدو أبزلومي دقيم زهوبو زلو تمرت دما زخبلاي كلني جن كله زاد سلست دك أي وسيدات تنتبلكو أمانو نكبلي أفليتهم مع كنا زينا إنجليز كساب مجبك جز كاب جزا موس عزسن كم زجبرو قدم ما يرد نسو جن زخول سجيرو كمود عسترت شو عت عمت ودو مس تشيلسي كفرم كله أبجونو زي من باروجيرو زقطعو نجر كم زي اللي يزحبر نسو مسودو نزحلف حمش تعمتات كم زي تراخبن وترو بوشتو كم زنبعني وكأنزو كافيلوم أدي وانتخون أيدا ولت اللين كفرم مخانوني فلت أين بركون كم سبايا سميعيو دمايبل بحبار كلنا بزح نجر ميريه بحنساب نتسقاوتوز نبرنا كعصوتات دقي مخريا خلوخو ندحريت يملس بمبال دما كساب كندي كم استقود أي حبر إبوي أبزق وان نزخل تسألمات وانات سجيرو مس حداش بعلت بيتو ستيفاني بمخان أب أيفوري كوست من إسيات بمسلت أني زنابر نخحقوس زكا على تقبر بلس السبيلو نبعلت بيتو زقلت إبوي مس فدرشون كعس أجري أفريقا ونقل جلس الراحتي عمميو أب كلتشحن شدشتن أبت أرسنال نفل ماغزيك سعفتس أمت شامبيونز ليج زبت حتو المدرخ زنابر إبوي سبيتي أم ممرات إخون فينانساو حساباتكم أم مكياد تنقى بوليليو ملوختو سددم ليفربول سنبت ناب أولترافورد كيداب تقبرو عبد صوتا حلاو للداتا أليسن بيكرن صلاحن كم زيهلو أرن سلوت لو مفليتهم صلاح عنصار كريستال بالاس مقدعت مسقات أموني أنفيلد قعزو بزي مفانو تعاتي يزبهال نيرو انتقونا جن سلوت اتزقات أمو كبير كم زي كونن اتزقاتي أبزي نا يونايتد ركب زي كونا أمو داتا قطمات ناب صوتا كم زملس أفليت اللهم
ቀዳማይ ሓላው ልዳታ ጋንታ አሊሰን ቤከር ኣብ ዝሓለፈ 6 ጸወታታት ከም ዘይነበረ ዝፍለጥ ኮይኑ ሕጂውን ሰንበት አንጻር ዩናይትድ ከም ዘይገጥም ስሎት ኣፍሊጡሎም እቲ ሓላው ልዳት ገና ናብ ልምምድ ከም ዘይተመልሰይ ስሎት ዝሕብር ማማሽ ዳቪል ኣብ ናይ መርሲሳይድ ደርቢ ሞግዳእቲ ከም ዘጋጠሞ ዝዝከር ኮይኑ ሊቨርፑል ብሳልሳይ ሓላው ልዳታ ክትገጥም እያ ተገዲዳ ነይራ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ዋያን ሩኒ ዕድመ ንሳላሕ የእጋሩ ካብ ምርካብ ከም ዝዓንቀጾን ቪርጂል ቫን ዳይች ከዓ ናብኡ ገጹ ይኸይድ ከም ዘሎን ተዛሪቦም ሩኒ ንኹላትና ዝስማዓና ነገር እዩ ስለዚ ብዘይ ሕብእብእ የእጋር ሳላሕን ቫን ዳይችን ተታሒዘንን ዝብል ዘሎም እቲ ዝኸፍአ ነገር ይብል ሩኒ ተጻዋቲ ካብ ናይ ቅድም ብቕዓቶም ጎዲሎም ከም ዘለው ኣይርድኦምን ምዃኑ እዩ ብምባል ብናቱ ኣብነታ ሰኒ ይዛረብ ሩኒ ኣብቲ ዝላታን ኢብራሂሞቪች ናብ ኦልትራፎርድ ዝመጸሉ ግዜ ብቕዓተይ ጎዲሉ ክንሱ ንምንታይ ዘይተሰለፍኩ ኢለ ይሓርቕ ነይረ እዩ ዝብል ክቡራት ተኸታተልቲ ነዚ ዕለት ዘዳለኽዎ ትሕዝቶ ዝተፈጺሙሎ ስለምክትታልኩም ብልቢ የመስክን ሰላም ወሰናይ